صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي وولدي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. آمين آمين آمين. ربنا يا كريم ربنا يا رحيم يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.